مرحبا بكم. وصفات ام ريان. اليوم جبت لكم وصفه اختي ضيعي الحنة على الخل يا اختي، وراكي غادي تفكريني بهاد الوصفة المعجزة اللي جبت لك اليوم، او هاد التبريمه الخطيرة اللي كتحيد لك الاسمرار وكتبيضك وكترجعك كتلمعي. كنتمنى اختي انك تجربيها، راها مجربه 100%. وصفتي اختي المعتمدة عندي. كنتمنى الا عجبتكم الوصفة وتبعوا الطريقة والمكونات مضبوطة وغادي تنجح معكم هذه الوصفة، واخا هي ناجحة 100%. وما تنساونيش البنات ب abonner و like وفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم وصفات ام ريان. بسم الله، نبداو على بركة الله. هنايا عندي الصابون البلدي، عندي 2 معالق كبار، عندي هنايا ما ورد، غادي نعبر لكم البنات بالمعلقه. عندي هنا 3 المعالق ديال الماء ورد. حاولوا اننا نخلطوه مزيان هاد الصابون البلدي مع الماء ورد. خلطوه مزيان حتى ما يبقاش معنا هاد التفرتيت. مازال عاد نضيف معاكم باقي المكونات. وغادي نضيف معلقه ديال الشبه المطحونه، الشبه اللي كتحيد لنا الوسخ تاع السنين يا البنات، كتبيض لنا الجسم ديالنا بهاد التبريمه. غادي ترجعي كتشعلي. حاولوا اننا نخلطوا مزيان هاد الشبه والصابون البلدي. بهاد التبريمه يا البنات الخطيرة وبهاد المكونات البساط غادي تجربوها. الشبه والصابون البلدي اللي كيحيدوا لنا الوسخ وكيعطيونا البياض. غادي نضيف عليهم 2 معالق ديال الحنة، الحنة يا البنات مطحونه على اليد، تقدري تستعملي اي حنة. انا شريتها وطحنتها على يدي. شوفوا اللوين عاطيانا اللون خضر. وغادي نضيفها البنات الخل، هذا الخل هذا غادي نضيف الخل يا البنات اللي يرجع لنا الجسم ديالنا كيلمع. هنايا درت معكم 3 المعالق ديال الخل، تقدري تستعمليها في الحمام او في الدار. حنايا المغاربة معروفين بالحمام المغربي. نحاول اننا نخلط معاكم مزيان. سيندمجوا لنا هاد المكونات. شحال ما تخلطت معنا مزيان، شحال ما كتولي عندنا معنا كريميه. خلطوها مزيان ترجع معنا بحال هكا. الصراحة البنات خطيرة للجسم، غادي تبيض لك الجسم وتحيد لك دوك التشققات ودوك التصبغات. الوصفة اختي راها خطيرة، من غادي تجربيها ما غاديش تستغناي عليها. نديروها بحال هكا، نطلبوها على الجسم ديالنا بحال هكا، ما نحاولوش اننا نبرموها، نطلبوها بحال هكا بهاد الطريقة هادي على الجسم ديالنا كامل، ونجلسوا ربع ساعة ونغسلوها ونجيبوا الكيس ديالنا. غادي يطير معاك اختي واحد الوساخ وطير معاك ديك الجلدة الميتة، وغادي يرجع عندك الجلد بيض كيلمع ورطيطب بحال جلد شي bébé صغير. وكنتمنى الى عجبتكم الوصفة ما تنساونيش ب abonner و like وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد، ومرحبا بكم بوصفات ام ريان.